جيتك صاحي بس رديت تعبان عمي، ولا بيد عصة ولا اكو حيطان. فرق ما بين جيت وجيتك هواي، برغم ما مش فرق بإنسان وإنسان. قلت لك وين بيتك؟ اي. قلت لي مبيوع. قلت لك ذاك بيتك، قلت لي لا كان. كان ومن قلت له ارد امرك قلت لك الله. هلا ومية هلا ما حاط بيبان. عاتبتك ولك لا تطمك فاك. اذا بيه غلط شاقل له غلطان. الله. واذا ندمان مخطئ ومستحي تقول عمال مكانك حين ندمان. الله. اي، فلوحه ثانية تقول يا ابو ساقي الذي من القاع مرفوع. الله. لضميات ساعة بين الضلوع. الله. نذر لو جيس خصرك كان ظليت خدر يمشي على طول مدة اسبوع. يا سلام. ما مشلوع قلبي صار لسنين. ايه. لا من شفت وجهك صار مشلوع. الله. انا جوعان شوق ورايدك يوم. اريد اشبع شبك حتى اقتل الجوع. الله. واريد اشتم رقبتك حتى لو اطيح وظل كأن صقر وجناح مخلوع.